التوبة ما تتحمل تأجيل، هاي فد مسألة مهمة بالتوبة، ما تتحمل تأجيل، كون بسرعة. يجي واحد ما ماخذ حق غيره يرجعه بسرعة، يرجعه. واحد يمد ايده على الرشوة يترك بسرعة، يعوف هاي العادة السيئة. ينظر إلى أعراض الناس يبطل بسرعة، ينزل عينه بسرعة، يعوف هاي العادة. قالوا رواية واحد دخل على إمامنا الصادق، يظهر بالطريق عينه وقعت على حرام، هيك خلي أقول بذوق، نسولف بذوق يعني، عينه وقعت على حرام، ودخل على إمامنا الصادق. كل ساعة يريد يطلع الإمام يقول له اقعد، عندي شغل وياك، اقعد اقعد. الإمام ينتظر البيت يخلى، الديوان يخلى، حتى ما الشهرة أو يعني من نصح أخاه سرا فقد زانه، ومن نصحه علانية فقد شانه. أئمتنا علمونا. فرغ البيت، الإمام الصادق قال له فلان، قال له نعم يا ابن رسول الله. قال له من اجيتني بصرك وقع على حرام؟ قال له اي والله يا ابن رسول الله صار. قال له شيعة جعفر ما ينظرون إلى أعراض الناس، مضمون الرواية، شيعة جعفر عيونهم ما توقع على الحرام، أنا ما عودتكم تباوعون الحرام، ليش نظرت حرام؟ قال له أتوب يا ابن رسول الله. قال له التائب عن الذنب كمن لا ذنب له، توب استغفر بعد تعيدها. شيعتنا ربيناكم على الطاعة وترك المعصية، معصية ما نقبل احنا.